اللاي اوت واحدة من أهم الحاجات ومن أكتر الحاجات اللي بتاخد الوقت عشان تتعلمها وتحترفها في الجرافيك ديزاين. أول مرة اتعلمت عن اللاي اوت زمان كان بالنسبة لي مفهوم مبهم وما كنتش فاهم يعني إيه لاي اوت قوي، وكمان أنا كنت حاولت أترجمها وقتها باستخدام جوجل ترانزليت أنا فاكر، وما كانش ليها ترجمة مباشرة باللغة العربية، فقعدت وقت وشوية فترة حلوة لغاية ما قدرت أفهم هو إيه اللاي اوت وافهم ازاي المفروض ابدا احترف. اللاي اوت هو حاجه بسيطه جدا، وهو توزيع العناصر بتاعتك في مساحه التصميم او الارت بورد بتاعتك، والعلاقه ما بين كل عنصر في التصميم والتاني. مش هبقى بالغ لو قلت ان اللاي اوت هو بحد ذاته التصميم، فاكيد الموضوع ده بيبين لك ايه اهميه اللاي اوت في التصميم والجرافيك ديزاين. اللاي اوت هي حاجه اساسيه في كل مجالات الجرافيك ديزاين، من اول الماجازين ديزاين، فلايرز، بروشورز، ويب سايتس، ابس، كل حاجه ممكن تتخيلها، حتى السوشيال ميديا، وكمان في الموشن جرافيكس محتاجه لاي اوت. في الحقيقه ان حاجات من الديزاين فاندمنتالز زي البالانس والهيراركي هي عباره اصلا عن عنصر من عناصر اللاي اوت، فده كمان بيضيف لاهميته، لان اللاي اوت بيأثر على حاجات كتيره جدا، منها تواصل واضح ما بين التصميم وقارئ التصميم او المستهدف منه، بيأثر على قدرة نقل وإرشاد العين بتاعة القارئ في المصمم من الحاجة الأكثر أهمية للحاجة الأقل أهمية. واللاي اوت المناسب والصح بيؤدي لإنتاج تصميم دائم، لو هيتبص عليه السنة دي أو السنة الجاية أو كمان 1000 سنة هيبقى التصميم مظبوط ومريح للعين. ونقدر نشوف هنا أمثلة للجود لاي اوتس وأمثلة للباد لاي اوتس. تصميم اللاي اوت بالظبط عامل زي الهندسة المعمارية، لازم يبقى عندك حاجة قوية ومتينة وتقدر تعتمد عليها، والحاجة دي غير الثبات والمتانة بتاعتها لازم يبقى عندها فلو ولازم تبقى دايناميك. ده مثلا هنا كده مثال كويس جدا عن الباد لاي اوت. طبعا في حاجات هنتكلم فيها في خلال الفيديو دوت، قواعد ورولز بعد ما تفهمها وتعرفها لما ترجع تبص للتصميمات دي تقدر تحلل كويس جدا ايه كل مشكلة في كل واحد فيهم. بس حتى من غير ما تعرف كل القواعد والرولز ديت تقدر تحدد ان دوت باد لاي اوت من حاجات بسيطة جدا. أبسط حاجة تعرفك إن اللاي أوت اللي قدامك كويس ولا لأ هو حركة عينك في خلال التصميم. هل عينك لما بصت في التصميم عرفت تروح فين بعدها فين بعدها فين، ولا لقيت نفسك تايه؟ هل عينك لما جت على التصميم عرفت من أول بصة كده إيه أكتر معلومة أهمية وإيه أقلها أهمية، ولا اتلخبطت وتهت؟ في التصميمين دول هتلاقي نفسك غالبا اتلخبطت وتهت. التصميم اللي على اليمين ده ممكن اكتر حاجه فيه تدي اهميه او تبان انها واخده اولويه هو اللوجو، بس غير كده للاسف انت عينك هتضيع. عينك بعد اللوجو هتنزل للتكست اللي هنا دوت وهتبدا تقراه، هتلاقي نفسك اصلا مش عارف التكست ماشي ازاي، مش فاهم انت المفروض تقرا يمين لشمال ولا شمال ليمين ولا من فوق لتحت ولا الدنيا ماشيه ازاي خالص. تيجي تبص على التصميم اللي على اليمين هتلاقيه أسوأ كمان من التصميم اللي على الشمال. ممكن أكتر حاجة أو أول حاجة هتشد اهتمامك هي الكلمة الكبيرة اللي في النص ديت، وده طبيعي جدا لأنها أكبر تايبوجرافي، واللون الأحمر طبعا لون قوي وبيشد النظر. بس بعد كده انت عينك هتروح فين؟ كل الكلام دوت متوزع بفونتات غريبة والوان غريبة ومفيش اي تناسق ولا توازن، هتلاقي نفسك تايه في التصميم. الكلام دوت احنا حتى لو ما اتكلمناش على الفونتات والالوان والكلام الجميل دوت كله، مجرد اللاي اوت وتوزيع العناصر المظبوط هيخلي التصميم بتاعك يبان اقوى واسهل على الشخص المستهدف او القارئ ان هو يقدر يوصل للمعلومه بكل سهوله. بعد المثال اللي فات على الباد لاي اوت معانا دلوقتي مثال على الجود لاي اوت. هنبدا بالمثال اللي على الشمال دوت باسم ذا نيو سويس فيلم. هنا اللاي اوت بيرفكت. عندك في البدايه التايتل هنا مكتوب، هو اوضح حاجه واول حاجه تبص عليها، بعدها عينك هتنزل على السب اللي تحته، وبعد كده البادي اوف تكست اللي هنا دوت، وبعد كده غالبا هترجع تبص على الجمله البسيطه اللي فوق دي. ترتيب الاهميه ثابت وواضح وصريح. بعدها لما لك تنزل على البيكتشرز اللي محطوطه تحتها ديت بالكلام اللي تحتها هتلاقي بكل سهوله انك ماشيه كده ثم كده وهكذا لغايه اما توصل لاخر سيل اوف بيكتشرز تحت. التايبوجرافي كلها طبعا بيرفكت، المسافات ما بين الصور والتايبوجرافي وبعضيها ثابته، وده بيدل على لاي اوت ممتاز. هنيجي نبص في المثال اللي بعده، تلاقي نفسك هتبدا على الغلاف بتاع المجله بالعنوان دوت، تمام جميل جدا. ممكن تبص تاني حاجه على النمبر بتاع الاشيو، دي مجله نمبر 25 او الاشيو نمبر 25، تبص عليه ممكن لا ما تبقاش حاجه مهمه قوي، بس عموما بعد كده هيجي نظرك على العناوين الفرعيه لغلاف المجله، واحد ورا التاني ورا التالت، هتلاقي نفسك خلصت الصفحه ديت بكل سهوله
ومن غير اي تشتت ولا ما تنسى المعلومات اللي انت قريتها ولا اي حاجه. تفتح المجله هتقرا العنوان بتاع اول شابتر، بعد كده هتقرا العنوان اللي تحته، وهتبدا تقرا البادي اوف تكست ديت من الشمال لليمين. هتيجي في الصفحه اللي بعدها تروح جاي باصص على الجزئيه ديت وتقلب عينك، هتيجي اول حاجه على الحته دي او على العنوان اللي هنا دوت. بعد ما تخلص ده وده هتروح جاي نازل قاري البادي اوف تكست تحت كده بالترتيب لغايه ما توصل لاخره، وبكل سهوله خلصت التصميم وقريت التصميم من غير ما تتعب في القرايه بتاعته. التصميمين دول كده مثال كويس جدا على اللاي اوت كويس. طبعا هقول ان دوت احسن من ده بشويه حلوين يعني، بس ده برضه لاي اوت كويس. يعني زي ما قلنا في اول الفيديو، اللاي اوت اساسه الجريد. ممكن ما تبقاش في ناس هنا عارفه هي ايه الجريد، فهشرحها في السريع. الجريد هي عباره عن شبكه، ده ترجمتها الحرفيه. الشبكه دي بتتكون من سيلز او خلايا، او ممكن تقول عليها ويندو او شباك، تمام. والخلايا ديت بتبقى محاطه بمساحه، ما بين كل خليه والتانيه في مساحه. المساحه دي اسمها جتر. لما نيجي نعمل كده زوم ان على الصوره ديت، هتبص هتلاقي ان ديت كده خلية، والمساحة اللي جاية داير ما يدور حوالينها دي هي الجتر بتاع الخلايا. الجريد مهمة جدا في اللاي اوت ديزاين، لان هي اللي بتعرفك التكست بتاعك والصور بتاعتك وكل العناصر بتاعتك في التصميم هتتحط فين. ببساطة الجريد بتشتغل عن طريق ان انت تاخد العناصر بتاعتك وتنيمها على الجريد او تدعمها بالجريد. مثلا عندك في التصميم ده كلمة chosen events، كلمة شوز نايمة على الجريد هنا على الخط ده كده من تحت ومن على الشمال. بعدها كلمة اند ايفنتس اللي تحتها برضو لامسة الخط بتاع الجريد من فوق ومن الشمال. لما جه يحط تكست تحت حطه برضو نايم في الجريد، ونفس الكلام هنا في التكستات ديت. كل واحد فيهم محطوط في جزئيه معينه في الجريد، الجزئيه العلويه ديت. كل دول اتطبقوا في نفس الجزئيه العلويه زي التكست اللي فوق، كل واحده في سل مختلف. وجه طبق نفس الفكره في البادي اوف تكست ده، محطوط على 2 سيلز من الجريد، ونفس السيلز او نفس المساحه الممتده من السيلز ابتدت هنا وهنا، فبقت الجريد داعمه التصميم بتاعك. الجريد طبعا مش لازم تبقى سيلز وحواليها مارج، الجريد طبعا مش لازم تبقى سيلز وحواليها جاترز وهكذا. ممكن تبقى جريد عباره عن عواميد بس زي كده. فزي ما قلنا الجريد هي اساس اللاي اوت، لانها بتساعدك وبتفهمك هتحط فين العناصر بتاعت التصميم بتاعك، وبتساعدك ان يبقى في كونسيستنسي في احجام العناصر والعلاقات ما بينهم والمسافات ما بينهم. لو جينا نبص هنا مثلا هنلاقي تصميم لصفحه داخليه من مجله زي كده. دي مجله اسمها فينتج عن الفاشن القديم. صفحه ممكن ناس كتير تبص فيها تلاقي ما فيهاش مشاكل، او انها صفحه عاديه عادي ومحدش هيركز قوي يعني، وهتتقري وكل حاجه تمام. بس طبعا كمصمم المفروض انك اول ما تبص عليها هتاخد بالك من كميه غلطات فيها فظيعه. العناصر كل واحد فيهم عايم لوحده، مفيش اي ثبات في اي حاجه. السمك بتاع الكولوم دوت او البادي اوف تكست دوت ما هواش السمك ده، ما هواش السمك ده. طول والبدايه بتاعت كل واحد فيهم مختلفه، المسافات ما بينهم مختلفه، المسافه دي غير المسافه دي. كلمة ميك روم اللي عايمة في الهوا ديت فعلا حواليها روم، يعني مفيش أي حاجة لها علاقة بيها. الصورة دي اللي ملهاش علاقة بأي حاجة تانية ولا ماسكة في أي جزئية تانية من التصميم خالص. وتقدر تشوف الصورة اتحولت لإيه بمجرد ما احنا طبقنا عليها الجريد بتاعتنا. بقى في كولوم واضح هنا وكولوم تاني وكولوم تالت. البادي اوف تكست كلها بنفس العرض، المسافات ما بينهم متساوية. بقى في علاقات ما بين الأجزاء المختلفة. المارجن بقى واضح. ايه هو المارجن هنتكلم عليه كمان شويه واحنا بنعمل الجريد، بس كل حاجه هنا بقت مظبوطه وملتزمه بالجريد. نبص على الجريد اللي احنا استخدمناها عامله ازاي. هتلاقي الصوره كده جايه نايمه على الجريد في الجزئيه ديت، واخده الاربع سيلز اللي جايين دول والاربعه اللي تحتهم دول. عندك الكولوم دوت كده كله جاي بالعرض، التكست ملتزم بيه، المسافه اللي ما بينه فاضيه. بعد كده التو كولومز دول برضو التكست التزم بيهم، ونفس النظام هنا. الموضوع بقى بسيط جدا. الموضوع دوت ياخد منك بالظبط 5 دقايق. بمجرد انك تضيف جريد على صوره زي كده او تصميم زي كده تقدر تحوله للشكل دوت من غير ما تضيف اي عناصر ولا تغير اي حاجه زياده او ناقصه. ايه هي انواع الجريد والاجزاء بتاعتها وازاي اعملها؟ الموضوع ده ابسط بكتير مما ممكن تتخيل. ايه هي اجزاء الجريدز؟ الجريد زي ما قلنا بتبقى عباره عن سيل، اللي هي الجزئيه اللي هنا ديت. السيل ديت في ما بينها وما بين السيل اللي جنبها مساحه فاضيه انت اللي بتحددها. المساحه ديت اسمها الجتر. طبعا كل سيل وجنبها او اللي فوقيها او اللي تحتيها في ما بينهم جتر صغير انت بتبقى محدد مقاسه، تمام. بعد كده من نهاية الجريد بتاعتك اللي هي الزاوية ديت كده لنهاية الصفحة بتاعتك اللي هي دي،
يبقى في المساحه الفاضيه اللي في النص ديت كده. المساحه الفاضيه ديت اسمها المارجن. المارجن هي مساحه احتياطيه وضمان للمحتوى بتاع التصميم بتاعك. الجزئيه دي اللي هي المارجن جزئيه مهمه جدا، لان التصميم بتاعك المحتوى بتاعه ده لو لمس الطرف بتاع الصفحه يبقى سهل جدا ان يحصل فيه مشاكل. يعني مثلا ابسط حاجه في المطابع بعد ما الورق ده ما بيطبع والتصميمات بتطبع، تحتاج انها تتقسم المساحات الفاضيه الفارغه اللي لونها ابيض اللي ما اتطبعش عليها حوالين الورق. لو المكنه بتاعه المقص قصت 2 مللي مثلا زياده من الصفحه بتاعتك، اللي هو ممكن يبانوا حاجه بسيطه جدا، بس انت في جزئيه من التصميم بتاعك وبدايه مثلا كلام طار خالص ومبقاش واضح في التصميم. فالمارجن هي مساحه امان لازم تبقى معموله في كل تصميم، ما ينفعش الكلام بتاع التصميم بتاعك يبقى لامس طرف الصفحه. طيب جميل جدا. ايه هي انواع الجريدز؟ الجريدز في منها انواع كتير. في انواع للجريدز بتستخدم اصلا في عمل اللوجو ديزاين، بس احنا المره دي بنتكلم على الجريدز اللي بتستخدم في اللي اوت. فهنا زي ما قلنا في انواع كتيره، بس في اللي اوت بنسبه 99% شويه انواع بسيطه هو اللي بيستخدمها اغلب المصممين. مثلا الجريد اللي على الشمال ديت اسمها 2 كولم جريد. ايه هو الكولم؟ الكولم هو العمود ده من السيلز، وده العمود الثاني. في 2 كولمز عشان كده اسمها 2 كولم جريد. 2 كولم جريد ممكن تبقى من 1 رو 2 رو 3 روز او ايا يكن انت حاببها تبقى ازاي. ايه هو الرو؟ برضو هو العمود ده العرضي من السيلز ده كده، رو 2 3 4 and 5. يبقى دي كده 2 كولم 5 روز جريد. تمام. بس في العادي الجريد بتتسمى بعدد الكولمز اللي فيها. اللي جنبها على طول ديت 3 كولم جريد، فيها 3 عواميد. من اول ال 3 كولم جريدز اول ما يبقى معاك 3 عواميد فاكثر بيبدا التصميم بتاعك يبقى دايناميك اكتر، تقدر تعمل فيه حركات اكتر وشغل اكتر، وعندك كومبينيشن وتوزيعات اكتر للعناصر بتاعتك في التصميم. يعني قبل كده مثلا لو انت معاك صور عايز توزعها ومعاك بادي اوف تكست، فلنقل ان ده كتاب عربي، ممكن تحط هنا البادي اوف تكست بتاعك وتخلي السيلز المتبقيه ديت للصور، فتروح جاي موزع كده وهكذا. بس هنا بقى معاك كولوم زياده، فكده الاحتماليات بتاعتك زادت. ممكن تخلي الكولوم دوت هو البادي اوف تكست بتاعك والمساحه ديت هي اللي معموله للصور. وممكن العكس، تخلي 2 كولومز معمولين للبادي اوف تكست بتاعك وتخلي ال1 كولوم الاخير اللي متبقي هو اللي معمول للصور. بناء على المبدأ دوت كل ما عدد الكولومز بتاعك ما بيزيد وعدد الروز طبعا برضو ما بيزيد، كل ما الجريد تحتاج احترافية اكتر وتركيز اكتر عشان تقدر تظبط. فاحذر انك تتعامل مع جريدز بعدد من الكولومز والروز اكتر ما تقدر تسيطر عليها. برضو الجريدز مش لازم تبقى كلها كولومز وروز في نفس الوقت. في بعض الجريدز ممكن تبقى كولومز بس او روز بس. الجريد ديت مثلا عبارة عن 6 كولوم جريد فيها 6 عواميد من غير اي روز خالص. وممكن بعض الجريدز التانية تبقى كلها روز ومن غير عواميد خالص. الجريدز دي مين اللي بيستخدمها؟ بيستخدم اكتر في الويب ديزاين والاب ديزاين. ممكن حد يسالني بقى ازاي اعمل الجريد؟ موضوع بسيط جدا. هتجيب الريكتانجل تول بتاعتك زي ما احنا ماسكينها كده، وهنقول ان احنا عايزين نعمل جريد للصفحه اللي قدامنا دي. هروح جاي دايس كده كليك شمال واروح جاي حاطط هنا مقاس الصفحه بتاعتي 1920 في 1080 كده. معايا الشيب دوت، هخليه اوتلاين بس. تمام. اول حاجه محتاجين نعملها ان احنا نعمل المارجن بتاعنا، فهاجي في ترانسفورم علشان اقدر اتحكم بالمقاس بتاع الشيب بتاعي، وهنقص 100 بوينت من كل ناحيه. حجم المارجن هي حاجه ترجع لك انت وبتقدر تحددها في النقطه ديت. انا اخترت 100 بوينت، ممكن حد تاني يختار انه يعملها 150 120. دي حاجه ترجع لكل واحد واللي التصميم بتاعه محتاج. بعد ما عملنا الشيب والمارجن هنمسكه، نخش على اوبجكت باس، وبعد كده تحت سبليت انتو جريد. تيجي هنا هتلاقي عندك الروز والكولمز زي ما كنا بنتكلم عنهم. لما تعمل بريفيو هتقدر تشوف وانت قاعد بتزود عدد الروز وقاعد بتزود هنا عدد الكولمز لغايه ما بقت 6 و6 مثلا. بالمناسبه ممكن يبقى فيه اختلاف عادي جدا، ممكن يبقى 6 و4 او ايا يكن اللي انت حابه. انا في العادي بحب استخدم 7 و7. بعد كده بتحط الجتر بتاعك زي ما قلنا اللي هي المسافه اللي ما بين السيلز وبعضيها. انا مثلا هحط هنا جتر 14 و14 وندوس اوكي. كده الجريد بتاعتي بقت معايا. الجريد هتلاقي ان كل سيل فيها معموله لوحدها مش معمول لهم جروب، فتقدر انك تروح جاي ماسكهم كده وبعد كده تدوس كنترول جي او كمان جي عندك عشان تعمل لهم جروب. الخطوه اللي بعدها انك تخش في قائمه فيو جايدز وميك جايدز، هتلاقيها ظهرت معاك بالشكل ده. في حاله ان الجريد ما ظهرتش يبقى انت غالبا عامل لها هايد. فهتحل الموضوع ده ازاي؟ هتخش على قائمه فيو جايدز وتعمل هايد جايدز. انا دلوقتي عامل لها شو، فالاوبشن اللي طالع لي هايد جايدز
وطبعا لو مش معمول لها هايد، لو دخلت على القائمه ديت ونزلت في جايدز هتلاقي شو جايدز، تقدر تحركها وتعمل لها كوبي وبيست وكل حاجه انت محتاج تعملها. وبعد ما تخلص، ان طبعا وانت بتشتغل عليها تبقى حابب انها تفضل ثابته وما تتحركش خالص، تقدر تروح جاي داخل على فيو برضو جايدز وتعمل لوك جايدز، وقتها مش هتقدر تحركها ولا تمسكها ولا اي حاجه. الموضوع بسيط جدا. دي كده نهايه الجزء الاولاني من فيديو اللاي اوتس. لو استفدت من الفيديو وعايز تدعمني اعمل لايك وسبسكرايب. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وبس كده.